السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى فيديو اليوم يلقاكم بصحة وعافية يا رب. قبل ما نبداو ما تنساو تصليو وتسلموا على سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات. وصفتنا لنهار اليوم مطلوع الطاجين بالسميد. اللي عندها أي مشكلة في هذه الوصفة نقولك تبعي الفيديو من الأول للأخير وبربي إن شاء الله راح يجيك أخف من الريشة. نعطيكم جميع الأسرار والنصائح. وقبل ما نبداو في الفيديو تاعنا ما تنساوش حبيباتي الدعم بالجام وتخليوا لي ديما آرائكم وتعليقاتكم المحفزة. هذا المقدار تاع 2 خبزات. هيا ونسميو بسم الله ونروحوا مباشرة للوصفة. كيما راكم تشوفوا راح نديروا الطريقة العكسية، يعني مولفين نديروا السميد ومن بعد نضيفوا السوائل. اليوم للمبتدئات الوصفة راهي مضبوطة. ضفت لكم كاس تاع الماء يكون دافي وكاس ناقص 2 أصابع ولا كاس قل ربع تاع الماء الدافي. رايحة نضيف 2 مغارف صغار نتاع خميرة الخبز، ورايحة نضيف 2 مغارف صغار نورمالمون تاع السكر. ما كانش عندي ضفت قطع. نحاول ديما نخلط هذيك الخميره مليح حتى تذوب في الماء تاعي بها بالسكر، ونروح نضيفو كميه نتاع السميد. نخليو الخليط نتاعنا يخمر مده 10 دقائق بما انه الجو راهو سخون. شوفوا الكاس نقصت منه كميه هاكم تشوفوا تقريبا واحد الربع مغارف هكذاك. ونغطيو الخليط نتاعنا ونخليوه يتخمر ونرجع نكملوا باقي الوصفة. وبعد مرور هذيك المدة اللي تخمر معايا الخليط نروح نخلطه كيما راكم تشوفوا. نضيفوا الزيت. بالنسبة للزيت راح نضيفوا 2 مغارف. كاين بزاف ناس ما يضيفوش الزيت. انا ديما المطلوع تاعي اذا ما ضفتش الزيت لازم نضيف المارغرين في الاخير. يعني اذا ضفتيو الزيت ضيفوها هكذا مع السوائل، واذا ضفتيو المارغرين خليوه للاخير عاد عجنوا المطلوع تاعكم هكذا. ما مديروا كميه تخبيوها لتاني نهار ما يبقاش هذاك المطلوع معاكم الاستيك، يعني يتكل هو سخون ومن بعد يولي يتكسل معاكم. الزيت راح يخليه يبقى محافظ على الطراوه تاعو مام يطول. ورايحه نضيف كميه هنا تاع السانوج ولا جلجلين، كل وحده واش تحب تحط في المطلوع نتاعها. ونروحو نضيفو السميد. ضفت الملح نص مغرف صغيرة، يعني المغرف هذيك اللي كيلت بها المقادير الاخرين نص مغرف صغيرة، يعني تقريبا مغرف صغيرة. يعني هنا كيلت لكم كيما نقولوا المغرف الصغيرة كيما كيلت الخميرة 2 مغارف صغار، 2 مغارف سكر صغار، وهنا 2 مغارف ممسوحين بصح صغار تاع الملح. ويبقى الملح حسب يعني كل وحدة تعرف الملح تاعها. كاين اللي رقيق يملح وكاين اللي شويه اخشين. ضفت الكميه هذيك تاع السميد، يعني يعتبر الكاس الاول، ونبقى نخلط ونضيف الكاس الثاني ونخلط كيف كيف. السميد انا نتاعي مشكاره المتوسط الرقيق. وبما انه المطلوع تاعنا اليوم بدون عجن وبدون تعب، يعني ما تكلفوش رواحكم بزاف، من الاحسن تخيروا السميد يكون رايح للرقيق ماشي اخشين. اذا كان خشين راح تضطروا تعجنوه. نزيد نضيف الكاس الثالث. هنا راح نستعمل يدي احسن باش نحاول ندخل هذاك السميد مليح. تقريبا دالي 3 كيسان ونص نتاع السميد. وشوفوا نتوما اذا لقيتيو السميد تاعكم يشرب قادر يدي لكم اقل. كيما راكم تشوفوا نضيف بالعقل ونشوف. مهم العجينه تاع المطلوع تتحصلوا على عجينه تكون اطريه، يعني ما تنشفوهاش بزاف باه ما يجيش معاكم معجن. وهادو تاني يعني ضمن الاسرار تاع المطلوع. هنا نضيف السميد الكاس الثالث راني كملته، نزيد تقريبا نص كاس واحد اخر ونروح نحطها في البوطاجي. يعني يا البنات مدة 5 دقائق نديها ونجيبها حتى يعني السميد هذاك تلقاوه يختفي. العجينة تاعكم تطلق الجلوتين نوعا ما. ها زدت ضفت نص كاس وقاعدة نضيف فيه بالعقل. جامي تضيفوا يعني النواشف تاعكم ضربه واحده، ضيفوا بالعقل وشوفوا خاطر كاين نوعيه تاع السميد تشرب ليه. هنا استعملت الشكاره الكبيره تاع الحروش. ممكن تاني يصلح للمطلوع البركه، يعني بزاف انواع راني مجربتهم عمر بن عمر تاني. كمل هذاك النص، يعني دات لي 3 كيسان ونص.
الكاس المستعمل بطبيعة الحال اللي ديما نستعملوه كمعيار 220 مليلتر. شوفوا من بعد ما كملت الكمية تاعي تاع السميد حطيت العجين تاعي فوق البوطاجي وعجنته هنا مدة 5 دقائق، وهذه هي طريقة العجن. نعجنو بالتقطاع. راني كملت هذاك النص. نحاول نلم برك هذا السميد ونبدا نقطع في العجين تاعي. تلقاو هذاك السميد نتاعكم تلم مع بعضه، ما يقعدش يعني العجينه تقعد حرشه، ولا لازم تتحصلوا على عجينه تكون ملسه. وهذا المقدار قلت لكم للمبتدئات، يعني ديروا 2 خبزات حتى تقدروا تقسموهم على 3 يكونوا صغار، لانه هادو 2 خبزات تاعي شويه كبار. ندير العجينه مده 5 دقائق ونروحوا نخليوها تتخمر ربع ساعه حتى 20 دقيقه. شوفوا كيفاه تحصلنا على العجين. ندهن برك يدي بشويه تاع الزيت ونخليها تخمر 20 دقيقه ولا ربع ساعه، ونرجعوا نكملوا الوصفه مع بعضنا. شوفوا يعني على قد ما يكون نوعيه السميد مليحه والسميد تاعكم رقيق ما رايحش يتعبكم في العجين بزاف، واللي عندها يعني العجانه تقدر تستعمل نفس الخطوات اللي درت درك بيدي عادي. يعني كوروا العجينه تاعنا ونخليوها تريح. وبعد لي ريحت العجينه معايا كيما راكم تشوفوا، هنا جيت نقطعها لزوج خبيزات. هاي الطريقه بعد لي نلم بها ولا نقرص بها العجينه نتاعي المطلوع تاعي. شوفوا العجينه القوام تاعها كيفاه يكون طري وما يكونش يابس. والمقادير كيما قلت لكم خذوها بعين الاعتبار، راهي مقادير مضبوطه. نجيب يعني الطبه اللي راح نطرح فوقها بالطريقه هذه، رشيت عليها رشه خفيفه تاع الفارينه كيما تقدروا تستغناو عليها، بصح كيما قلت لكم المبتدئات ننصحكم انكم ديروا رشه خفيفه تاع الفارينه وتبداو تطرحوا فيها هكذا، ومن بعد في الاخير عقبوا عليها بالقراص باش تتحصلوا على هذاك الوجه الاملس. وتاني ركزوا على الحواشي ما تخليوهمش خشين. بالنسبه للمطلوع كاين فئه من الناس يحبوه يكون طالع بزاف، وكاين فئه يحبوه يكون يعني متوسط، ماشي هذاك اللي طالع بزاف. فهمتوني؟ يعني انا هنا اليوم الخبزات تاعي رققتهم شويه هاكم تشوفوا فيهم، يعني كي طلعوا جاوني سوا ما جاوش هذاك المطلوع اللي يجي طالع بزاف وخامر بزاف. الطاجين تاعي حطيته يسخن مده نص ساعه. بعد ما سخن الطاجين وريح المطلوع تاعي 10 دقائق، يعني بعد ما تقرصوه خليوه يريح مدة 10 دقائق، ما تزيدوش من 10 دقائق، لانه هو يكمل الطلوع تاعو في الطاجين. اما اذا خليتيوه يتخمر بزاف وتروحوا تلوحوه رايح يفقد هذاك التخمير تاعو. بزاف ناس يعني الطياب هو اللي يفسد لهم المطلوع، رغم انها تقول لك عجنته مليح وتبعت جميع النصائح، بصح الطياب تاني راهو يلعب دور كبير. 10 دقائق يريح وتبداو طيبوا وتحوشيوه، غير تلوحوه المره الاولى تبداو تقلبوا وتبداو تحوشيو فيه. يعني هاد الوصفات راني تقاسمتهم معاكم تاع المطلوع بادق التفاصيل، وديما يعني نحاول نعاودوا لكم ونعطيكم النصائح باش ينجح معاكم. هاكم تشوفوا هنايا بعد ما طاب معايا وقعدت نحوشي فيه. هنا للامانه هنايا درت كيردون بقيت نخرب فيه، يعني ما مولفاش نخرب المطلوع تاعي. شوفوا يعني مع الواحد كي يتعلم هكذا ويوالف يعني كل شيء يبان له سهل. يعني المبتدئات ننصحكم انكم ديروه قبل ما تقلبوه تنقبوه. وهذه هي النتيجة تاع المطلوع تاع نهار اليوم، نتيجة مثالية. جميع الأسرار راح تلقاوهم في هذا الفيديو. كيما أنا ما بخلتش عليكم بهذه الأسرار والنصائح، نتوما تاني ما تبخلوش عليا بالدعم تاعكم وآرائكم أكيد. وأي وحدة جربت وصفة من وصفاتي ما تنساش تخلي لي رايها في التعليقات، وتاني تبارطاجي فيديوهاتي مع أحبابها وصحابها. وأنا في الأخير ما بقى لي غير نقول لكم نتلاقاو إن شاء الله في فيديو جديد ومع وصفة جديدة. دمتم أوفياء للقناة. سلام.